السلام عليكم الاخوان، كما كتشاهدوا معايا واحد المعلومة، واحد النصيحة من عند المعلم نبيل. الاخوان المتابعين والناس الجداد، مرحبا والف مرحبا. حنا كنديروا النصيحة ديالنا، اللي بغى يتقبلها مرحبا، اللي ما بغاش الاختيار كيبقى ديالو. كما كتشاهدوا هنا غنعقب على النجار اللي حطت الكوزينة وحطت الصنادق، دار هاد الطاكيات هما اللي غتحطوا فوقهم الرخامه. هذا خطا المعلم. حاجة وحده كتدير بعدا les sonnettes يكونوا من راس الراس ويكونوا مشدودين من الفيسات اول حاجة باش تجي الرخامه صحيحه، باش حتى لا بغات مولات الدار شناهي تبغى تطلع فوقها ولا شي واحد تكا عليها ولا شي حاجة ما تهرش. على هنايا المعلم دار مور الرخام دار اخطاء كثيرة، الزليج دار اخطاء كبيرة، انت درتي اخطاء كبيرة. بالنسبة غتشوفوا معايا التفاصيل كيفاش خاصها تكون الطبلة اللي بغيت تحط فوق الرخامه والصنادق. كما كتشاهدوا الاخوان هذه هي الطريقة الصحيحة. الصنادق خاصهم يتحطوا بحال هكا، خاصهم يكونوا مشكلين بالفيسات، وتكون فوقهم بلاكه وحده ديال العود، تكون plaquée تكون كاملة باش الرخامه تجي صحيحه. هادشي اللي.